جدا جدا. اختي من النوع الكيرفي اللي هو لما بتلبس اي حاجة كل حاجة بتبان، يعني مربربة شوية كده وبتاع والدنيا حلوة معاها. لقيتها جاية ومش لابسة إلا لبس البيتي بتاع بيت، كأنها راحة تنام. تمام. وكمان راحة تنام كأنها قافلة الغرفة عليها عشان محدش يبص عليها. فقلت لها انتي ايه اللي مصحيكي؟ كانت الساعة 2. قلت لها وانتي ايه اللي مصحيكي لغاية دلوقتي؟ قالت لي يا فهد انا مش جاي لي نوم، وبصراحة الجو حر قوي، قلت انا اجي اقعد معاكي. قعدت معايا وبنشاهد فيلم كده، وكان فيلم عن واحد ومراته كانوا بيحبوا بعض قوي قوي قوي، ونفس القصة اللي حصلت قالتها مع جوزها. هي كانت في الفيلم ده قالت له بص يا سيدي، اهو ده نفس اللي حصل مع جوزي بالظبط، عامل زي دكر البط يطلع وينزل، شكرا، اهو نفس البطل. فانا بصيت لها كده وقلت لها يعني هو ده كان سبب طلاقك بجد؟ قالت لي بجد والله انا ما كنتش مرتاحه. العلاقه مع جوزي كانت اختي دايما بتحكي لي بتفاصيل صغيره، بس في الليله ديت حكت لي بتفاصيل اوسع، وقالت لي انا بصراحه كده بقى في عريس جالي، انا ممكن اوافق عليه. قلت لها مواصفاته ايه؟ قالت لي عريس اسمر وتخم. قلت لها انت بتحبي راجل الفحل يرفجل يعني القوي؟ قالت لي نفسي اتجوز في واحد زيك كده يا فهد. قلت لها زي انا؟ ما هو انا بتاع الجيم وعضلات وطويل وكلام. قالت لي نفسي راجل في نفسك كده ونفسي